3 البيضات درتهم في الاناء، غادي نضيف ليهم كاس ديال السكر سنيده. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، وغادي نضيف شوية ديال الملح، فانيا، دانون ديال ال vanille، كاس الاول ديال ال force، غنضيف الكاس الثاني ديال ال force، خمارات، نخوي فيه الخليط، غنهز ايدي الفوق، عندي كاسرونه غادي نخوي فيها نص لتر ديال الحليب، نضيف ليها السكر تقريبا 3 المعالق ديال النشا، flan بنكهة الكراميل. انا خديت moule ديال الورده، غسلته دهنته بشوية ديال الزيت، غادي نخوي فيه نص ديال الكريمة والنص الاخر غادي نحتفظ به. انا الكيكه البنات قسمتها على جوج، في النص الاول فوق الكريمة بهذا الشكل، وغادي نضيف فوق منها الكريمة، بعد غادي نضيف ليها النص الاخر ديال الكيكه وغادي نديرها في الثلاجة تبرد. السلام.